Hello hello guys، نتمنى تكونوا كلكم في صحة جيدة، ليلة سعيدة. Beau gosse beau gosse، ça va؟ Tranquille؟ كلشي مزيان، كلشي غادي يكون مزيان ان شاء الله. حنا دابا في l'épisode 7 من قصتنا. نتمنى يكونوا les épisodes اللي فاتوا عجبوكم وكانوا في المستوى ديالكم. قدر المجهود اللي كندير وهبط خلي like، subscribe و partager مع اصحابك ولا العائلة باش ندفعوا السفينة اللي حنا غاديين بها. نشوفوا فين خليناها، ياك؟ خلينا هنا بالضبط. يلا غينوض ليها وانا نسمع شي واحد كيصفق. ضغط لقيتو ال coach، قال لنا وهو كيصفق: bravo bravo، كلشي خرج، بشرى، امين، عزيز، تبعوني. هنا فين خليناها بالضبط. يلا دير ال kit، mieux que تكون بوحدك، طفي الضو ويلا let's go. تبعناه للفوق لواحد البيرو اخر وهو يسد الباب ويعطي واحد المسمنه الامين حتى طارت خنونته الخوت، ويعطي واحد اخر البشرى. وبقيت كنتسنى في نوبتي. هو يدوي ال coach وقال: اش هاد اللعب ديال الداي الصغار؟ عرفتو الخوت منين ما ضربنيش باللي الشاف موصيه عليا، ولكن ياك حتى هادو تيقولوا للشاف الوالد، يعني في حالي علاش ما ضربنيش انايا؟ المهم كمل كلامه وقال: اليوم علموا الاخرين من مور العشاء chambre 00 كلشي يكون تما فيه. ويشوف فيا وقال لي: عزيز سير لبيتك، وقال الاخرين نتوما بقاو. خرجت ومشيت للبيت وبقى فيا الحال، شريت الصداع البوشره بغات غير تدافع عليا، ولكن والله ما نخليها في داك امين. جبدت التليفون بغيت نصوني على الوالدة غير نسمع صوتها تاني، لقيت ما كاينش réseau هنا كاع. بقيت كنفكر حتى تفكرت الغروب فاش قالت لي بشرى على الغروب في ديك البلاصة، نمشي نشوف واش بصح المنظر زوين. خرجت من البيت طلعت للسطح، بديت كنسمع شي واحد كيبكي. طلعت في السلوم وبانت لي بشرى تما، غير شافتني وهي تمسح دموعها. قالت لي: عزيز اش كدير هنا؟ قلت لها: مالك كتبكي؟ قالت لي: والو، اش كدير انت هنايا؟ قلت لها: جيت نشوف واش بصح المنظر زوين ولا غير طالقه عليا. قالت لي: لا واحد شوية وتشوف. قلت لها: ضحكتك زوينة، مالك كتبكي؟ شنو طرا مني مشيت انايا؟ عاودي ليا. قالت لي: شكرا، وما طرا والو، غير قال لينا نوجدو راسنا. قلت لها: واخا، وشنو كاين في داك ال chambre 00؟ قالت لي: هذاك هو اخيب chambre، مني كيدير شي واحد شي حاجة كلشي كيتعاقب، كاع اللي كاين هنا كيتعاقب. قلت لها: كيفاش؟ لا ماشي من حقه، انا اللي درت كلشي وغنمشي نهضر معاه دابا. قالت لي: لا لا بلا ما تحاول، غتزيد غير تجبد الصداع لينا حتى حنايا، وراه هذاك التدريب باش نكونوا une équipe، نكونوا équipe واحد. شوف الشمس فكرتني تاني الخوت في مايا ملي كانت كتغوت، وشوف الشمس كطلع باش بقينا كنتسيلفاو. المهم بديت كنشوف وهي دمع عينيا، شافت فيا بشرى وهي تقول لي: توحشتيهم حتى انت؟ قلت لها: شكون هادو؟ قالت لي: والديك. حتى انا ملي كنتوحشهم كنجي لهنا وكنبكي. هي كتهضر وانا كنشوف في عنقها كاينه واحد الضربة حمراء. هزيت لها شعرها وقلت لها: شكون داير لك هاد الضربة؟ ما كانش فيك بشرى. قالت لي: ماشي شغلك، وهي تهبط كتجري. تعجبت من هادشي، ولكن ما غادي يكون غير ال coach اللي دار لها هكا، اما الا كان امين غير شهاد على روحه. بقيت تما واحد شوية وانا ننزل، يلا غندخل البيت وهو يصوني داك السرسار ديال الماكلة. مشيت الخوت ناكل، ولكن ما جلستش حدا بشرى كاع. تعشينا وهو يقول لنا ال coach: يلا سيروا ال chambre 00. كلشي كيشوف فيا بحال الا قاتل ليهم والديهم. بقيت تابعهم، هبطنا لتحت وكنتخيل هاد ال chambre كيف غادي يكون، يمكن خانز وموسخ وغنعسو في الارض يمكن. وصلنا وهو يحل واحد الباب بحال ديال القوادس، باب ضايع، وبداو كيهبطوا واحد بواحد وانا مخلوع. وصلت انا للاخر وهو يقول لي ال coach: مع 4 غنبداو ما تنساش. دخلت لتما. هبطت وتصدمت، داكشي نقي بزاف وفيه الباياسات، كل واحد والباياس ديالو. كاين واحد الباب فيه داك القفل عنده ليد بحال ديال باش كيسوقوا ال bateau، دوك البيبان ديال الحديد دايرين وفيهم داك القفل ديال بحال ديال ال bateau بالضبط. وكاينه واحد المراية تما. منين دخلنا قال لنا ال coach يلا كلشي ناس بلا مشاكل، غدا 4 غنبداو. وهو يطلع. بقينا واحد شوية وبدا داك امين غير كيخنزر فيا، حتى انا غير كنخنزر فيه، كل واحد شاد بلاصتو حتى طفى الضو وبدا السكات. غمضت عينيا ونعست الخوت. بديت كنحلم راسي كنعوم في البحر، كنسبح واحد شوية بديت كنغرق، بديت كنضرب بيديا بالجهد وانا نفيق مخلوع وعرقان. كنهز راسي كنلقى الماء وصل ليا لراسي. قلت واش ما كنحلمش؟ وانا نقول ضروري كيتخلط ديك الحلم مع الواقع ملي كتبغي تفيق. المهم نختصر الخوت، شفت الماء قلت اش هادشي؟ لقيت الماء كيخرج من الارض. بداو كيفيقوا الدراري والبنات وحتى واحد ما مخلوع، بحال عارفين باللي هادشي كاين. هذاك امين مشى كيجري كيدور في هذيك اللعيبة اللي قلت لكم بحال ديال ال bateau باش يحل الباب، والماء وصل لينا لعند العنق، الماء طلقوه علينا الخوت. انا قلت لبوشرى اشنو واقع هنايا؟ قالت لي عوض ما تسول شوف كي تخرجنا وعاون الدراري باش يحلوا الباب. مشيت كنجري كندور مع الدراري، داكشي قاصح بزاف والما فات لينا الوجه، خصك تطلع تجمع السفل وتهبط. بقينا هكاك حتى قرب الماء يوصل للسقف، كلشي طلع للفوق، كل واحد كيقرب حدا الاخر حتى درنا واحد الدائرة وهي تشد ليا بوشرى ايدي وشديت اليد ديال واحد الدري. كنقول صافي هذه هي الموت، وبديت كنشهد وهي تغوت بوشرى، كل واحد يقلب على شي حل. جمعوا السفل، طلقنا من بعضياتنا الخوت، اصلا الماء وصل للسقف ما بقاش منين نجبدو اصلا داك السفل. هبطنا وكل واحد فين كيقلب كيحاول يحل. هذاك امين مازال مضارب مع الباب. بديت كنفكر حتى انايا وكنقلب، بدا بنادم كيشرب الماء وكيغرق الخوت. شفت راسي حتى انا بديت كنفشل، وهي تبان ليا ديك اللعيبة باش كيطفيو العافية ديك الحمراء كاينه حدا السقف، وانا نقول في عقلي اش بغات دير هذيك هنايا، هما بغاو يغرقونا زعما. شفت في المراية ودغيا مشيت كنجري جيت ديك اللعيبة اللي كيطفيو بها العافية، هزيتها ومشيت كنعوم وسط الماء حتى لحدا المراية، ضربتها بها المرة الاولى والو، وهي تشد بوشرة معايا وضربنا بجوج في دقه واحدة. يلا تشقات واحد شوية ومع ديك المراية كبيرة بزاف بحال شي باب، عاودنا ضربنا بالجهد وهي تهرس، وخرج الماء من تما للجهة الاخرى وجرنا معاه بالجهد وتلاحينا في واحد البيت في الارض، وبدا الماء كينقص. بدينا كنكحبو كاملين وعيانين. فشلت، الموت كنت كنشوفها بعينيا، ومع كنت متكي على ظهري ضغط لقيت بوشرا كتشوف فيا، دارت لي واحد الابتسامة وهي تشد ليا في يدي. هزيت راسي لقيت ال coach واقف، شفنا فيه وكل شيء وقف وساكتين. وقفت انايا ويلا غنحيح، هو يقول لينا تعطلتو 5 ديال الدقائق، دابا راه 4 و5 دقائق، ما بلانش كلشي يمشي للفوق، 20 دوره على القصر في 20 دقيقة، دغيا دغيا. بان ليا كلشي طلع كيجري، يلا غنتبعهم وهو يحط ليا يديه داك ال coach على كتفي وقال لي début de la belle. ما فهمت والو الخوت، طلعت كنجري، حوايجي فازقين والظلام، كاينين غير الضواو ديال القصر وكلشي كيجري بالجهد، وال coach شاد ال chrono والقصر كبير ديال بصح. واحد شوية هو يدوز من مورايا امين ضوبني وانا الاخر، حتى البنات سبقوني. بديت كنجري بحال شي بنت بديت كنحس بالدوخه وبديت كنتقيا، وبداو كيضوبلوني واحد بواحد بزاف باش غادي. هو يبان لي امين كيدير في traction، هو يقول لي ال coach جري، بقات ليك 2 ديال الدورات الحمار. جريت عاوتاني الخوت، ضربت دوره لقيت البنات كيديروا في traction، امين كيدير شي حركات. وصلت لعندو وهو يقول لي ال coach حمار تعطلتي 15 دقيقة، هبط لامك 150 tractions 15 دقيقة، الا ما كملتيهاش غتبات في الزنقة. غير سمعتو الخوت فشلت، طحت الخوت وبديت كندير في traction والاخرين سالاو. وصلت ل50 وانا نطيح ما قديتش نوض مازال. هو يقول لي داك ال coach تقعد نوضو غندخلوا للغابه. نط كنجري من موراهم بحال شي كلب. وصلنا لواحد البلاصة فيها الشجر وقال لنا استراحوا. طحت على ظهري يلا غنقول الله على راحة، هو يقول لنا يلا تحركوا. بقينا كنجريو حتى بدات الشمس كتطلع. وصلنا لواحد البحيرة تما بان ليا فيها شي كواري في الوسط، هو يقول لنا ال coach عندكم 2 ديال الدقائق، كل واحد يجيب كره ويرجع لعندي. العمان الخوت مع الصباح ما بلانش. هو يقول لنا اللي تعطل غيبقى بلا فطور، كلشي غيدرع، يلا تلاحوا. تلاحينا الخوت وكلشي كيدرع. شديت الكره وتميت راجع، لقيت كلشي سبقني ما فهمتش. وصلت هو يقول لي ال coach انت وانت وانتي، شير عليا ولا شي وحدين، ويقول وحتى انت، حنا 4، 3 ديال الدراري وواحد البنت. قال لنا بلا فطور نتوما. رجعنا للقصر وقال لنا نتوما سيروا للقاعه 11. مشينا لقينا شي حبال، عرفت بلي خاصنا نطلعوا فيهم، حتى واحد ما كيهضر مع الاخر. وهي تنطق ديك البنت وقالت تفو خصني نشوف كي ندير نمشي كاع في حالي. هو نطق داك اللي معانا وقال ليها عقلتي على السيمو راه مقتول دابا، صبري ولا حاولتي تهربي ولا شي حاجة غير سد فمك في الزنقة ويقتلوك. وهي تقول ليه انا راه عندي عائلة، راه غير بغيت نجرب حظي، ساعة هادشي صعيب بزاف. ويقول ليها داك الاخر اللي معانا راه باين شكون غي يربح الخوت يتهناو، امين وبشرى. قلت لهم علاش كتهضروا نتوما، انا راه ما فاهم والو. ويقول لي داك خونا اللي معايا انت غير اسكت، راك السباب حتى ما فطرناش انت وداك امين. شافت فيا ديك البنت وقالت لي علا انت لاش جاي لهنايا؟ قلت ليها جابني الشاف قال لك باش نتريني. قالت لي باينة ما قالوا لك والو ياك، راه حنايا. هو ينقز لاخو قاطعه وقال لي صبر صبر ما فراسك والو، واش باك ولا امك كانوا خدامين مع الشاف؟ قلت ليه لا راه غير. وهنا تحل الباب الخوت، دخل ال coach قال لينا يلا 2 ديال الدورات على القاعة، وجدوا باش اليوم غنترينيو ولا طلعوا للحبال، عندكم 3 ديال المحاولات ولا فشلتي فيهم ما كاينش الغدا. انا قلت واش هذا بغى يصومنا بزز. بدينا كنجريو الخوت وهي تدخل بشرى، بانت لي دخلات لديك القاعة وجات لجهتي وقالت لي شد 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 دغيا قبل ما يشوف، شد. شديت من عندها الخوت، لقيت 2 ديال البسكوي ضربتهم في الجيب دغيا وقلت لها هادشي غيشبعني. قالت لي بركة من الهضرة خاصك الطاقة، راه هادوك حيدتهم من حقي، راه غامرت معاك. عطاني الخوت هذاك ال coach بالدار وانا ناكلهم. يلا بغينا نبداو الخوت ويقول لنا ال coach تسناو يتسناو. عيط للدراري الاخرين ودخل كلشي الخوت لديك القاعة ولينا غنخدمو كاملين. كنا غنسبقوهم ولكن ولينا غنخدمو كاملين. المهم بغينا نبداو الخوت، بان لي داك امين حيد جاكيطه وبقى غير بال débardeur بيض والسيد مطراسي، وهما يبانوا ليا فيه 2 ديال الضربات حمرين حدا العنق. عرفت بلي ال coach هو اللي ضربهم قبيلة، زدت حقدت عليه حيت بوشرا ما دارش والو. المهم بدينا الخوت بينا نطلعوا للحبال، كلشي فشل في الاول، وغانا داك ال coach ال technique هو يطلع امين قاص السقف وهبط، وانا بغيت نتغدى حتى بوشرا طلعت، بان ليا كلشي طلع. بقات ليا محاولة وحده حيت 2 ديال المحاولات ما ربحتش فيهم. جهرت وبديت كنطلع ويديا كيحرقوني، بقيت طالع طالع بزز حتى قصت السقف. اليوم الغدا مضمون. عاد ترخيت الخوت، ترخى ليا اللعب. هبطنا وقفنا حداها الخوت وقال لنا عاودوها. بدينا كنطلعوها الخوت عاوتاني وبان ليا كلشي كيطلع من نيتو، صافي الغدا تضمن وبنادم باقي كيطلع بحال غيتخلصوا. بقينا تما كنترينيو وهو يقول لنا يلا كلشي للدوش، بقى لكم 10 ديال الدقائق باش تغداو. دخلنا للدوش الخوت وفكرني في ايامات المخيم، بان ليا كلشي دخل كيدوش، دخلت حتى انايا، بان ليا الصابون وشامبوان، دوشت وضربت الفوطه باش نبدل حوايجي. مشيت لديك الخزنة كنهز منها حوايجي ما لقيتهمش. بديت كنسول الدراري كيقولوا لي ما عرفناش. شفت في امين هو يدير واحد الضحكة، عرفتو هو مول الفعلة. وهي تصوني داك السرسار ديال الغدا، وقيت الغدا الخوت. هو يقول لي واحد خونا من الدراري راه طاحوا حوايجك في الماء وفزقوا، راه هما كاينين لديك الجي. قلت ليه كيفاش طاحوا؟ راه حطيتهم هنايا. هو يقول لي ما مسالينش ليك دابا، مشى الحال على الغدا راه ما كيتسناو حد. مشاو هما الخوت وانا هزيت دوك الحوايج لقيتهم خانزين بريحه البول، سمعت فيهم، ضربت واحد الفوطه فوق ظهري وطلعت للبيت دغيا، بدلت وطالع ليا الدم والله لا بقات في داك امين. نزلت كنجري لقيتهم بداو، جلست حتى انايا وتا واحد فيهم ما هضر. بدات كتشوف فيا بوشرا وامين والدراري كيديروا ديك الضحكة. يلا بديت كناكل وهو يقول لي ال coach اش كدير؟ قلت لي كناكل مالاش درت؟ قال لي لا لا تعطلتي، طلع للبيرو هاني جاي. بدات كتشوف فيا بوشرا ديك الشوفه الحزينة، نضت ومشيت كنتسناه. من بعد شوية وهو يدخل قال لي اش ما شرحاتش لك بشرى في القوانين؟ قلت ليه لا، قالتهم ليا، غير هو يقول لي ما كاين ما ولكن انت ما غاديش تبقى هنايا معانا، غدا مع 3 ديال الليل غتحرك، سير جمع حوايجك جيبهم هنا للبيرو. واخيرا نمشي نريح غير مع الحاج انايا، بغيت الصداع كامل. جبت لي حوايجي كاملين للبيرو وقال لي صبر راني جاي. مشى وهو يجيب لي واحد البلاطو ما كاين غير الماكلة واللحم، قال لي تغدى ومنين تسالي اجي للقاعه 66. قلت ليه واخا. مشى وبديت كناكل وانا مازال ما فاهم حتى شي وزه من هذا الشيء، ما ظريف ما قبيح بحال عبد القادر لا عقلتو عليه. والدراري ما فهمت والو معاهم من هضرتهم في شكل. بان لي غنسول بشرى حيت مشيت كنقلقل في الدراري ما بان لي والو، ما قالوا لي حتى حاجة، هي اللي غادي تشرح لي كلشي. المهم كلشي بان لي نزل القاعة اللي قال لي حتى انايا ومشيت ليها، لقيتها ديال السباحة. وصلت لتما هو يقول لي داك ال coach سير تبدل. بدلت ورجعت، بان لي امين كيتعجب. هو يقول لنا ال coach كاينه واحد 10 ديال الدراهم في المسبح، كما كتعرفوا 15 متر ديال الغوق، واللي جبدها غيمشي يرتاح والاخرين غيكملوا التداريب على برا، عندكم 20 دقيقة. بداو، بان لي كلشي كينقص. واش انا عندي السوفل ديال 15 متر بزاف. هو يقول لي داك ال coach مالك جرب حظك ولا بغيتي تكمل التداريب؟ قلت ليه لا. نقزت وبديت هابط لتحت، عرفتي داك الشعور غادي وغادي وما بغيتيش توصل، الخلعة. وانا كنتخلع وسط الماء، كنفشل الا كان غارق. رجعت عاوتاني طالع على الخوت وبغيت غير نوصل للفوق، غير وصلت جمعت السفل وهي تقول لي بشرى قربتي توصل ورجعتي عاوتاني. قلت لها ويلي، قالت لي غير زيد زعم. رجعت درت واحد الغطسه وبديت نازل، وصلت للارض بديت كندور تما وكنشوف بعينيا وهي تبان لي شي حاجة كتلمع. فرحت واخا تخنقت، عقلت على بلاصة ديك اللعيبة فين محطوطة وانا نطلع عاوتاني تنرجع لها. يلا غنطلع هو يبان لي شي واحد غاطس لجهتها، بديت كنضرب وندرع، يلا غنهزها وهو يشدني من شعري. كنهز عينيا كيبان لي امين ضربني بواحد الكروشي وسط الماء، ومع تحت الماء داكشي ثقيل ما حسيتش بها، ولكن ولد الكلبة بغى يشربني الماء وانا نقجو بالجهد حتى طلق مني. وبداو دوك الفقاعات كيطلعوا، شديت ديك 10 ديال الدراهم وبديت طالع وفشلت مع مزير على 10 دراهم وتخنقت ديال بصح، ماشي شي عوام ديال بصح الخوت. ما وصلت حتى غفر لي الله الدونو. طلعت وانا نعطيها لذاك ال coach، بدا كيشوف فيا ومصدوم وبدا كيصفق. بداو كيطلعوا، غير شافتني بشرى حتى هي بدات كتصفق، وبداو الاخرين كيصفقوا من غير دوك اللي ما رضاوش. واحد شوية ما بانش ليا امين، فهمت باللي راه غرق الخوت باقي تحت الماء وانا نقص. هو يبان ليا مرخي، شديتو بديت راجع بيه حتى طلعتو. بدا ال coach كيدير ليه التنفس الاصطناعي وكيضرب ليه في صدرو، ويبدا كيكحكح علينا تما كيخرج الماء من فمو. هو يتكي ال coach على جنبو، هو يقول لينا حتى هذا راه تمرين، الا غرق شي واحد من الفريق ديالك هكا غادي تساعدو. هو وقف امين، منين وقف الخوت ما رضاش، مشى direct لل vestiaire. قال لي ال coach طلع انت لبيتك ترتاح، وقال الاخرين نتوما سيروا تبدلوا وتبعوني على برا. طلعت للبيت الخوت وطحت دوده، حتى حسيت بواحد الماء بارد كيتكب عليا. نضت وبديت كنركل، لقيت ال coach قال لي قلت لك ارتاح ماشي تنعس، وكلمتي ما كنعاودهاش، فهمتيني؟ كلمتي راه ما عمرني كنتراجع عليها، اليوم راك غادي تبات برا. خونا شوية يضحك شوية يقلب وجهه. المهم نضت ومشيت معاه وقلت ليه ياك غنمشي في حالي؟ قال لي حتى 3 ديال الصباح، دابا جلس هنايا حتى نجي. مشى الخوت هو والدراري وانا بقيت في ديك الساحة جالسو في الشمس، مرضت ديال بصح حتى بدات الشمس قريب تهبط عاد جاو، يمكن كان كيتريني بيهم. هو يقول لي دخل سير البيرو حتى نجي. بقيت كنتسنى حتى جا وقال لي بلي غيديني عند شي واحد غيتريني بيا، حيت ناقص انا في ال niveau على الدراري، غنجلس تما شهر عاد نجي باش نكمل معاهم. يلا غنسولو على شنو واقع هنايا البلانات، هو يقول لي اسكت بلا هضره، وقال لي خرج توصل 8 لقاك برا في الساحة. خرجت وانا نطلع للسطح الخوت، تخربقت ديال بصح وخربقتكم معايا باينة، هادشي كلشي جاني على غفلة وبلا حساب. قلت زعما الا نجحت غندوز العطلة واعرة، الساعة نجحت ودازت مكفسه. طلعت الخوت في داك السلوم وريحت بوحدي وكنفكر ونخطط كي نخرج من هاد المصيبة. طاح عليا الضيم وبديت كنبكي حيت توحشت الوالدة وعظامي au même temps كيضروني، وزيدها غنبات برا اليوم حيت ما كملتش traction. وهي طلع بشرى الخوت لعندي، شفتها مسحت الدموع حيت موجد لها بزاف ديال الاسئلة وخاصها تجاوبني. غير شافتني وتفرشخات بالضحك، انا كاع ما راشقه ليا حيت وليت بحال شي خروف، فين ما بغاو يديوني كيديوني. قالت لي عزيز مالك؟ قلت لها ماشي شغلك. قالت لي OK تعادل، واش حيت غتبات برا؟ راه عادي، حتى انا كنت كنبات تما وكفس كاع. قلت لها بوشرى بغيتك تجاوبيني عافاك. قالت لي لا حتى تقول لي مالك. قلت لها غنمشي في حالي من هنايا. قالت لي لا ما غتمشيش، وهي تعنقني وهي تقول لي راه يلاه جيتي. انا يلاه بغيت ندوي وهي تقاطعني وما خلاتنيش نكمل هضرتي، وقالت لي انا عزيز راه ولفتك بزاف واخا يلاه جيتي، راه اللي وريتو هاد البلاصة ما كيعاودش يرجع لها من غيرك نتايا. قلت لها واخ هي بغيتك تجاوبيني. قالت لي قول. عاودت لها على البلانات كاملين اللي بانوا لي ماشي هما هادوك، بحال ال plan فاش كنت مع دوك خوتنا، ديك البنت وجوج ديال الدراري فاش قالوا لي، فاش سولوني على والديا واش ميتين ولا جابني الحاج لهنايا، سولتها وهي تقول لي ما فراسك والو، دابا حنا والدينا كانوا خدامين جواسيس عند الشاف وكيديروا خدمتهم، واللي مات ليه باه، وهي تبدا كتبكي وقالت لي باه ولا مو كيتكلف بيه الحاج، واللي قاد على المسؤولية هو اللي كيتختار باش يكمل الخدمة ديال باه. وهي تبدا كتبكي عاوتاني وانا نعنقها وهي تقول لي حتى انت ملي كتوحش والديك كتجي لهنا وكتبكي ياك؟ قلت لها قالت لي كنت عارفه الله يرحمهم، شكون اللي كان خدام فيهم مع الشاف، باك ولا ماماك ولا بحالي؟ كانت خدامه معاه ماما. قلت لها حتى واحد، والديا راه باقيين عايشين. وهي تنقص قالت لي كيفاش، شنو كدير هنا؟ ما عرفتش باش نجاوبها الخوت. شفت الشمس بدات كتهبط وبانت لي واحد الساعة دايرها في يديها، شديت ليها يديها وبانت لي 7:58. اليوم داك ال coach يفرشخني. قلت لها مشى الحال، يلاه غنوض، وهي تشدني وحطات ليا واحد البوسه في وسط من فمي. قالت لي غادي نقلب عليك ما تخافش، وانا نقول لها بلا ما تقلبي عليا غادي نرجع. يلا غتشدني وانا نقول لها شوفي من هنا شهر غادي نرجع، غيديني ال coach عند شي واحد نتريني تما غنتوحشك. خليتها مصدومة وضربتها بجريها حتى وصلت لديك الساحة، لقيت هذاك ال coach مريح كيتسنى. قال لي تعطلت شي 2 ديال الدقائق، ضرب 20 tractions. قلت ليه لا ما بغيتش اصلا غادي نمشي، ويجمعني بواحد الشمال الخوت حتى بالصلاط. قال لي دابا عندك 4 ديال الدقائق 40 tractions، ما كاينش العشاء حيت فيك الهضرة بزاف. عرفتو ما غاديش يحبس من الحساب، داير بحال شي ماكينة الخوت. ضرب دوك tractions بزاف حتى ساليتهم، وهو يقول لي مع 3 نلقاك هنايا، ومشى. جبدت الخوت تما حيت غنبات تما حتى 3. جبدت في ديك الساعة وبديت كنفكر فين غيديني هذا ثاني، والعشاء ما نتعشاش. بقيت مجبد وكنفكر حتى بدا كيضرني راسي. عاد ناس حتى كنحس بشي ما بارد تكب عليا. نط كنجري حيت باقا فيا الخلعة ديال داك النهار في ال chambre 00. بان ليا ال coach لاح ليا واحد ال sac وقال لي تبعني. تبعتو ركبنا في واحد الطوموبيل وبقينا غاديين. بان ليا خرجنا على كازا ودخلنا لواحد الغابة، بدا غادي بيا وانا ساكت ومعنق ال sac. وصلنا لواحد الخربه مع الظلام تما كثير، وقفنا وهو يعيط معاد، ويتشعلوا الضواو في ديك الخربه وتحل الباب. بان واحد العملاق واحد الصلع، عرفتو قداش الخوت، انا قد رجلو في الطول، طويل وعريض ديال بصح. هو يقول داك العملاق لل coach خويا محمد دخل. قال لي لا زربان، غير واحد الامانة بغيتك تهلا ليا فيها. هو يشوف فيا داك الصلع وقال لي دخل انت، وانا نشوف في ال coach وقال لي ال coach دخل. مشيت دخلت وبقاو كيهضروا، الدار مغبره والوسخ، كيفاش زعما غادي نبقى هنا شهر؟ يلا غنخرج لقيت خونا عند الباب، حركت راسي من موراه حتى قريب نطيح، شفت الطوموبيل مشات. هو يقول لي داك خونا مرحبا بك، دخل سيرة ناس مع 5 وجد راسك غنبداو. يلا غنطق هو يصرفقني قال لي بغيت الفعايل ماشي الهضرة، سيرة ناس. بقيت شاد حنكي ومشيت لواحد السداري وتجبدت، بقيت غير شاد في حنكي، حسيت بحال شي واحد ضربني بشي باله ماشي ايد. المهم نعس الخوت حتى كنحس ثاني بسطال ديال الماء بارد. وقف direct وقال لي داك خونا سير تفطر، الفطور راه فوق الطابله. مشيت وانا نلقاه خيزو مقطع والخيار مقطع ومطيشه كلشي خضر. قلت ليه جيب لي الخبز والزيت والفرماج. قال لي واخا. وهو ياكل داك الشيء اللي كان حاط ليا في الفطور، وقال لي تزيد هضره اخرى نغيب امك. تمشيت قدامه وهو يجبد واحد القنبه من دوك الغلاط، ربط راسو بها وهو يشدني شده ديال الغدايد وهو يربطني حتى انايا. قلت ليه راه زيرتي عليا، هو جرها بالجهد. قال لي هكا مزيان. بدا كيجري الخوت وجارني من موراه حيت مربوط معاه. شفتو غادي وكيزيد وانا بديت كنفشل، كيجر فيا بحال كيجر شي مونيكا. كنبغي نحبس الخوت وكنعرف بلي غنجيبها في راسي ونطيح، بحال كيجر فيا شي رموك. بقينا كنجري وانا قلبي غادي يسكت، واحد شوية وانا نطيح صافي ما قديتش نوض. بدا كيجر فيا في التراب وبالجهد، بديت كنقول ليه حبس حبس، والو. واحد المسافة عاد حبس الخوت، جرني مسافة من موراه. من بعد قال لي وصلنا، ها اش بان لك في هاد البحيرة؟ وشاف فيا وقال لي من امتى وانت هكا؟ بديت كنوض بشوية وشفت في الصدري لقيتو كلشي مشرط والدم مجروح، حيت بقى جارني من موراه في الارض. وقال لي اليوم غتعلم تغطس. قلت ليه شنو هو؟ بديت كنسب فيها الخوت، بدا كيجر في القنبه، بغيت نحلها باش نهرب والو، داكشي مزير. خلعها شداتني وبديت كنزوق فيه، كنقول ليه ها العار ها الميمه. وصلت لعنده وهو يحط ليا واحد التصرفيقه، تهزيت في السما وطحت على الارض. حسيت بالدوخه وانا نغيب الخوت، حيت الخوت ما واكل والو من الغد ديال البارح والعيا، وما كاينش الفطور، وفيق مع 5 وزيد وزيد، يمكن طاح ليا السكر ولا شي لعيبة. المهم بقيت مدوخ حتى كنحس بالماء. حليت عيني لقيت راسي وسط الماء، بديت كنضرب باش نطلع ما قديتش، لقيت راسي مربوط بحجره. بديت كنحل في داك القنب وكنشرب في الماء، حليت القنبه هي بزز وطلعت. قال لي فقتي؟ قلت ليه اه ولد الكلبة بغيتي تقتلني؟ هو ينقز عليا في الماء، شدني وقال لي جمع السفل. يلا غنجمع السفل وهو يهبط ليا راسي وسط الماء. بديت كنشرب في الماء وكنضرب ليه في يديه والو، وهو يعاود يطلعني عاوتاني. قال لي جمع السفل، وهو يهبطني عاوتاني. المهم فطرت بالماء الموسخ وواحد التصرفيقه. المهم طلعني ويلا غنهرب وشدني، هزني فوق كتافو وبديت كنضربو في ظهرو والو، وتقول السيد ما كيحس بحتى شي حاجة. وصلنا للدار وهو يلوحني في الارض، وقفت وانا نعطيه واحد الكروشي في وجهه، بان ليا عيني حمارو، دفعني وعطاني واحد البونيه بالجهد الخوت، دوخني ديال بصح. حاجة اللي عقلت عليها هي طحت فوق الطابله وتهرسات وغيبت. وهنا الخوت غادي نحبسوا هاد ال partie هادي حتى الجزء الجاي ان شاء الله ونتلاقاو، ونتمنى يكون عجبكم وفي المستوى ديالكم.